السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال اتولي مرمى. كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين في ظل هاد الجائحه اللي حنا كنعيشوا، وعائلاتكم مزيانين، ونتمنوا ان شاء الله بيرفع علينا هذا الوباء قريبا ان شاء الله. اليوم غادي نبداو سلسله جديده ديال الفيديوهات ديالنا. وقبل اي حاجه بغيت نشكركم بزاف على الميساجات ديالكم الزوينه اللي صيفطتوا لي في الانستغرام. شاركتوا معايا اقتراحاتكم، شاركتوا معايا ارائكم اون سكي كونسيرن المحتوى الجديد ان شاء الله اللي غادي نديرو في القناه. بغيت نشكركم بزاف لان فاجئتوني صراحه الكميه الكبيره ديال الحب وديال التقدير وديال الدعم والاحترام. شكرا بزاف ونتمنى ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديالكم وتستافدوا معايا او ماكسيموم في هاد اترافير هاد الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي نبقاو نديرو. بما انه حنايا الخدمه ديالنا في لاتولي هي المرمات والخياطه والفساله شي شويه، قررت بانه غنوعوا ندخلوا شي شويه ديال الحياه لايف ستايل، يعني نديكم معايا في الحياه ديالي اليوميه، نشارك معكم لي بون بلون اللي كاينين في المدينه ديالي اولا اذا سافرت ان شاء الله. شي شويه افكار دي برودوي اللي استعملت وعجبوني بزاف نشاركو معكم، ونخدموا المرمات في نفس الوقت، ونناقشوا شي شويه مواضيع اللي كتهمنا كاملين بينا. بما انه المرمى اللي كنخدموها كيكون عندنا شي شويه ديال الوقت بوغ ديسكوتي. اليوم غادي نكملوا على لا فيديو دونك اللي درنا من قبل. انا حيت لكم اللين الناس اللي ما شافوهاش. خدمنا طريقه ديال الصباغه على الثوب. في الطريقه ديال الصباغه على الثوب رشمنا هاد الرشمه هادي، هاد المرمى هادي، ودرنا لا بانتور هنايا في هاد البلايص هادو. دابا غادي نخدموها. دونك الماتريال اللي غادي غنحتاجو بيان سور راس المرمى ديالنا اللي دينا اللي درنا ليها لا بانتور راه يبسات. غنحتاجو ليباري. كاين هاد النوع ديال ليباري بغيت نوريه لكم اليوم في الباكي ديالو. انا ديجا في الفيديو الاولى اللي كنت هضرت على الماتيريال ديال الخياطه كنت وريتكم جوج انواع واقيلا ديال ليباري. هذا النوع هذا هو اللي كيعجبني انا بزاف وكنخدم به. ماشي ديسپونيبل دائما، ولكن خلاص الباكيه راه كيكون فيها بزاف، وهذه النمره 20 ها هو كيكون فيها بزاف وتبقى لكم مده كبيره، ولكن هانتوما كما كتشوفوا. ولكن كاين وحدين اخرين موجودين ديال الدرجه اللي كتكون عليهم كبيره راهم موجودين عند ماليه الخياطه. دونك كنحتاج ابره هي دي، شو عينيها كيفاش دايره، عينيها كبيره شي شويه. غنحتاج مقياس، هذا المقص ديالي اللي كنستعمل كاينين بزاف، المهم يكون راسو ماضي ورقيق باش كنقدر نفيني به الخيط. وغنحتاج بيان سور الخيط اللي كنخدم به دائما اللي هو هذا الخيط ديال دي ام سي. انا هنايا في لو شوا ديالي ديال لي كولور اختاريت كل لون، هانتوما تشوفوا كل لون. هنا الحمر فوالا وكنحطوه بحال هكا، الخضر مع هذا، شفتوا هذا الخضر، هذا لو بلو مع هذا لو بلو هذا، والكحله نخدم به المره اللي كاينه في الوسط. انا غادي نبدا نخدم وفي نفس الوقت غادي نجاوب على التساؤلات ديالكم كاملين اللي طرحتوا عليا في الانستغرام، نحاول نجاوب عليهم هنايا اون ديريكت. وناتوندون انا كنخدم المرمى معاكم في نفس الوقت، ولا كان شي حاجه بانت لي خصها تشرح راني غادي نشرحها لكم في لا فيديو. دونك غادي نبداو هنايا بهذا الغونج هذا. هانتوما ونعاود دائما غنبقى نعاود الطريقه ديالي الخدمه باش كاينين ناس مشاركين ولا مستفيدين جدد يكونوا عارفين لا فاصون ولا الطريقه باش كنخدموا. دونك هذه 740 نيميرو ديالها، هادو كما قلت لكم كنعاود لكم دائما هادو دايمسي كيمشيو بالارقام. داكوغ دونك هذا 740 غادي ناخذ نجر بحال هكا باش كيبقى لي مجموع بحال هكا ما كيتخبلش. من بعد نوريكم الطريقه ديال التنظيم ان شاء الله في فيديو اخر. نقطع كما ديما كنقول نفس الحاجه. هذا دي ام سي فيه 6 ديال الخيوط. انا هنايا بغيت شي شويه يكون غلياف، دونك غادي ناخذ 3 ديال الخيوط اللي غنخدم بهم. كنحاول نقسمو بحال هكا فوالا. خديت 3 من هنا 3 من هنا. دونك هذا غنخدم به 2 مرات. هي واخا هذا الخيط شويه غالي ولكن راه ايكونوميك شويه حيت لان كنقسمو فيه 6. هانتوما كندخل
الا طويتها على 2 عقد لتحت غيوليو 6 3 في 3. انا بغيت غير 3 دونك غندير هكا، نعقد العقده ديالي التحتانيه بحال هكا. فوالا ملي كنكون في لاتولي اصعب حاجات اللي كتجي للبنات ملي كيبداو الخياطه هي هاد العقده التحتانيه. كلشي كيبقى يقول لي عافاك عاود لي كيفاش كتعقد، وكنديرو هكا كنلبيو على 7 وكنحاولوا نخرجوا الخيط من الاول. فوالا داكوغ، هادي كنخليوها بحال هكا. وهاد الخيط كنبقاو نجرو حتى كيتسالى لنا الخيط. انا غنبدا نخدم في نفس الوقت نبداو نجاوبوا على الاسئله ديالكم ديال انستغرام. دونك انا نوريكم بعدا كيفاش ضربات الاولين. دونك انا كندخل الابره من هنا، غنمشيو على هذا الخط اللي بقى محدد عندي بالقلم بالماركر اللي كنت خدمت به هكا. هذه حجات مع العود التحتاني. فوالا حتى كنحس باش ما يبقاليش الخيط اللور، كنحس بالعقده وصلات. من بعد كنجي كنتبع بحال هكا وكنكمل الخصاج ديالي. ضربه كنضرب من هنا، كنحاول ما نكبرش، ما نعطيش الاتساع بزاف باش ما تجينيش مرفوفه وما نصغرش بزاف. كنحاول تجي بحال ضربه الماكينه بلوز او موان. هانتو كنرجع في نفس الثقبه اللي خرجت منها في الاول، وكنبقى بشويه بحال هكا وانا كنخدم حتى كنجيب الدوره على الورد. دونك باش نجاوب على الاسئله ديالكم، اول سؤال كيجيني بزاف هو شنو قريتي في لا فورماسيون ديالك؟ انا عندي خلاص اون فورماسيون ايكونومي من الاول. درت ماستر في لو سي جي ديال اوديت كونترول دو جيستيون. من قبل كانت عندي ليسونس حتى هي في الفينانس كونطابيلتي فيسكاليتي كنظن هي هذيك ان باك بلس 3. موراها ماستر خلاص في لو سي جي كيما قلت في الاوديت. خدمت شويه في الاوديت في لا بنك اكسيتيرا، ولكن من بعد توجهت لو دومين كوميرسيال. بدا كيعجبني تو سكي كوميرسيال وخدمت شويه في كوميرسيال. داكشي علاش درت اون فورماسيون دو ام بي اي ان بارتناريا مع ليترونجي مع فرنسا اكزاكتومون في الديفلوبمون كوميرسيال. دونك مانجمنت اي ديفلوبمون كوميرسيال درت فيها واحد الام بي اي. كما قلت لكم ام بي اي سي ماستر بيزنس ادمنستريشن مع فرنسا سي صا. اي من بعد دونك خدمت عندي بليزيور زاني ديكسبيريونس تو سكي كومونيكاسيون دابا سكي ريزو سوسيو اكسيتيرا. هادشي اللي كيجيبني. السؤال اللي موراه هو شنو كتخدم دابا؟ حيت كان بزاف ديال المرات كنهضر لكم على الخدمه ديالي. انا شوي اوكوبي بار الخدمه ديالي اكوتي. دونك انا ماشي عندي غير لاتولي. L'atelier c'est un travail اللي كان عندي depuis toujours, c'est une passion ديالي que je partage معاكم. مي عندي الخدمه ديالي برينسيبال اللي هي انا مديره ديال التواصل العلاقات العامه في شركه خاصه. سي ان ترافاي ا بلان طون. دونك كنخدم من السود حتى ل 5 العشيه، شي مرات كثر. داكشي علاش وقتي كامل كندوزو في البيرو مع الناس على الاكستيريور في لي ديبلاسمون. ولكن ان شاء الله انا حاولت دابا نبقى نتنظم شويه، لانه مهما كيكون عندنا واحد شويه د الاكسبيريونس في الخدمه ديالنا كنكون ستابيليزينا، كنحاولوا نتنظموا. ليطاب اللي موراها هي التنظيم. كنحاولوا نتنظموا نخرجوا شويه د الوقت للحاجات اللي تعجبونا. داكشي علاش سورتو بزاف ديال الناس تيطلبوني باش نكمل في هاد لي فيديو في هاد لو دومين هذا ديال المرمات ديال التنبات وديال الخياطه فوالا. دونك غادي ان شاء الله نحاولوا ننظموا ونحاول نديكم معايا مره الخدمه ديالي، نوريكم كومون سا سباس في لا جورني ديالي ان شاء الله باش تفهموا اكثر وتقربوا اكثر اليوميات ديالي. الوغ السؤال غير قبل ما ندوز السؤال، هانتوما كتشوفوا كيفاش الدربه غاده داكوغ. كيجي شويه الخيط كبير حيت انا دايره 3 شي باش كيجي شويه داك الغفلي كيجي زوين. دونك انا خدامه وفي نفس الوقت
حنا كنحاولوا نجاوبوا على الاسئله ديالكم كاملين. انا كلاسيتهم شي شويه لقيتهم هنا وكلاسيتهم باغ اوردر حسب باش شي نجاوب عليه نجاوب عليهم مع بعضياتهم حسب الاسئله اللي جاو. دونك السؤال اللي جا من بعد انا مدينه ديال دونك انا جو سوي انستالي في مدينه فاس بين طنجة وفاس. جو مي ديبلاس بين لي دو مي الخدمه ديالي برينسيبال والاتيلي وكلشي دابا كاين في مدينه فاس. وغادي نديكم ان شاء الله تكتشفوا المدينه بالطريقه ديالي انا. فين كاينين مالين سلعه، فين كاينين مالين صناعه تقليديه، لي بون بلان، لي ريستورون اكسيتيرا ان شاء الله. لان كاين اللي ما كيعرفش المدينه بزاف كيقولوا لي فاس ما فيها والو، فيها حاجات زوينين غير هو خصك تكون في المدينه ساكن فيها انستالي فيها باش تقدر تعرف على البليسات زوينين ولي بون بلان. شنو السميات ديال التوب اللي كتخدم به؟ هذا هو السؤال اللي كيجيني في لي ميساج ديريكت، كيجيني في انستغرام، فيسبوك، الناس اللي كيتلاقاوني. دونك هذا التوب هذا اللي كنخدم به كيتسمى لاطوال امريكان. هو هذا نورمالمون هو واحد التوب اللي ما عمر كان كيتخدموا به المرمات. هذا التوب هذا انا زعمت وبديت كنخدم به لان عجبني لا تكستور ديالو واقف وفيه بزاف ديال لي كاليتي. فيه هذا شي شويه في واحد بارد باهت عليه، شي شويه كاين مغلوق عليه وكاين خشن. انا هذا شويه في الطب راه هو هذا. دابا هنا كتشوفوه راه ماشي نفس لو غفلي ديال هذه، علاش؟ لان هذه مدوبله والفينيه. هذه ملي كيتدوبل ها هو راه كيولي حسن. حنا ملي كنخدموا به هذا التوب هذا كيتباع عند مالين الخيط، عند مالين كيتباعش بصح عند مالين توابات، كيتباع عند مالين اللي كيبيعوا الماتيريال والسلعه ديال الخياطه. غير هو هذا التوب هذا اكثريه الناس كانوا كيخدموا به لي باترون الشركات المعامل. انا اكتشفتو طنجه لان طنجه فيها المعامل بزاف وموجود تما، ما كاينش بزاف. الناس اللي كيسولوني فين كتشريه، انا كنشري غير في طنجه، ما كنعرفش فاس صراحه، مازال ما لقيتوش هنايا فاس. كناخذو في السوق برا. الناس اللي من طنجه اغلبيه ديال المتتبعين ديالي من طنجه كناخذو من السوق برا. الناس اللي سافروا لطنجه وباغيين ياخذوه نحاول نجيب لكم من بعد الكونتاكت ديال السيد اللي كيبيعوا ليا الا بغيتو يليفري لكم هذيك الساعه تفاهموا معاه. ولكن انا قلت لكم كنمشي لطنجه كناخذ 4 متر 3 متر 5 متر حسب لي كوموند اللي عندي وكنجيبو معايا وكيبقى لي بزاف. فيه 2 متر في العرض. دونك ملي كناخذ 3 متر سيتادير كو 3 متر كناخذها انا و 3 متر كتعطيني 2 متر في العرض. داكوغ. دونك كيكون كتير بزاف وخلاص المرمى ما شفتو شحال كتحتاج. طريف صغير وطريف ديال الدوبلور. خلا الناس اللي ما عندهمش ديسپونيبل الدوبلور اللي اللور يديروا بالتوب اخر اللي كيكون ديسپونيبل باش يزيدوا ايكونوميزيو شي شويه من هادو. هو ماشي غالي، المهم كيدير تقريبا شي 25 درهم 30 درهم كل مره هو حسب لا ديسپونيبيليتي ديالو. شنو الخيط اللي كتستعمل؟ الخيط اللي كنستعمل هو DMC. هو هذا راني ديجا وريت لكم شحال من مره، هو اللي كنخدم به. غادي يكون غادي نحط لكم اللين ديال لا فيديو اللي درت فيها على الماتيريال. الناس اللي ما شافوهاش الماتيريال كامل اللي كنستعمل في الخياطه ديالي وفي الدرز وفي التنبات. كيفاش كتختاري رسمات وتناسق الالوان؟ الرسمات وتناسق الالوان الرسمات كيفاش كنختارهم حسب اولا شي مرات الا كانت كوموند حسب اختيار ديال الكليان. دونك كاين شي واحد شي مرات انا كنبروبوزي عليه، كاين اللي كيشوف لاباج ديالي شي حاجه كتعجبو، كاين اللي كيشوف انترنيت عند ناس اخرين على برا. اكثريه الناس كيشوفوا من على برا لي باج اللي على برا كيشوفوا مرمات وكيقولوا لي عافاك خدمي لي بحال هادي. وكاين اللي كيجي عندي وانا كنقترح عليه، دونك كيقول لي مثلا انيفرسير شي واحد كيعجبو التصوير مثلا، انا كندير له كانفا مثلا، كندير له ديكور واحد لو ديسان ولا شي حاجه، كنقلب في انترنيت وكندير ريشيرش كنبروبوزي عليه. كيقول لي بدل لي هذه، بغيت السميه تكون مكتوبه هنا. كاين اللي كيبغي شي كود، كاين اللي كيبغي يكتب فيها مثلا شي مو ولا كيبغي يكتب فيها شي حاجه. السميات اكثريه الناس كيكتبوا السميات. هذا كيقول لي مثلا بغيتو كنصاوب له موديل كيشوفو كيفاليديه وديك الساعات كنبدا نخدم. سينو بوغ حاجات ديالي ارتستيك اللي كنخدم
جينيرالمون كنشوف بينترست، دونك هذا هو لو سيت اللي كنخدم منه بزاف بزاف بزاف، او في انترنت. وكاين شي حاجات اللي كنصاوبهم من راسي اترافير لي زابليكاسيون بحال كانفا، بحال سورتو في كانفا صراحه اللي كنخدم بها بزاف. هاد لو سيت هذا كتدخلو دونك يمكن لك تصمم. كناخذ ورقه A4 عاديه، لو موديل تاع ورقه A4، وكنجيب لي ديسان ديالي، كنستار، كندير لي موديل اللي بغيت، وكنبقى نحط، كنقعد، كنسق، كنحط واحد لو سيركل بحال هكا. ديك الساعه نوريكم ان شاء الله واحد، ندير لكم اون فيديو توتوريال كيفاش كنقاد المرمات ديالي في سور كانفا، اذا سا فوز انتريس ان شاء الله. فوالا دونك انا درت شويه في هاد لوغونج، دونك خديت خيط كحل درتو على جوج باش نوريكم، نخدم معكم شويه طريقه اخرى. دونك نخدم معكم الاخر، ها هما دو جوج، درت غير جوج باش نخدم البنت اللور. علاش كنلعب بين جوج و ثلاثه الخيوط؟ دونك هادو بالنسبه ليا هادشي ما كنلعبوا على الفيزوال. دونك لي تكنيك اشنا هما، كندير هذا مثلا ثلاثه، ولكن لا فوتو اللور غنديرها بجوج باش غتبان هادو غلاط على التصويره اللي هي اللور. هذا كيعطي واحد الافي زوين، واحد الجماليه للمرمى. دونك نكملوا بالاسئله ديالنا اللي واصلينا. كنبدا بعدا من هنا لتحت. انا غادا كندور كنكمل الشعيور والكوب ديال المراه اللي انا عندي في المرمى ديالي. كنبداو هكا. الوغ السؤال اللي وصلنا له شنو هي؟ هضرنا على توب، على الخيط. واش ضروري تكون كتعرفي ترسمي باش ديري مرمات؟ ماشي ضروري نهائيا. انا ماشي رسامه، ما كنعرفش نرسم بزاف، ولكن كاين بزاف ديال لي زوتي اللي كيعاونوا كما قلت لكم باش امبريمي الرسمه. ان شاء الله سيسور غندير لكم فيديو، لان بزاف ديال الناس كيسولوني. كتخدم بزاف لي زابليكاسيون، غالبا انا كنخدم غير من تليفوني، ماشي ضروري بيسي نهائيا، غير من التليفون. ويمكن لك الا كانت عندك طابليت بلا ما تامبريمي، يمكن لك ترسميها غير من الطابليت ولا بيسي. ليكرون ديال البيسي كتزومي على قد المرمى ديالك، كتحطيها وكتشمي. دونك هادو ان شاء الله باغمي الفيديوهات اللي انا اولا غادي ندير باش نعاونكم اكثر واكثر انكم تبداو في المرمات ديالكم، لان بيني وبينكم الاغلبيه ديال المرمات اللي كنشوف دابا في السوق كتكون لا تكنيك زوينه، دونك الناس كتعرف ترسم. وسي كيفاش لا ديفيرونس بين المرمات ديالنا والمرمات الناس اخرين، هما انه كيبقى فيك الحال كتلقى واحد النيته ولا واحد السيده دارت مجهود، الخدمه ديالها متقونه، الضربه ديالها زوينه بزاف، ولكن لو ديزاين والالوان داكشي ماشي متناسق. الشما هي اهم حاجه في المرمى. سي فري كو لا تكنيك اي تري امبورطون، ولكن كتبقى الرشمه مهمه بزاف، والرسم مهم بزاف. ماشي نتوما اللي ترسموا ايفيتيو كاع ترسموا، خصكم كتعرفي ترسمي ايفيتي، لان الحاجه اللي كتكون امبريمي راه ماشي هي رسمه ديال اليد. كيكون التماثل، كيكون بزاف د الحوايج، السونطري، الرشمه الوسط، هادشي كامل هو اللي كيدير الفرق بين مرمى ومرمى، قفطان وقفطان. يعني ملي كنهضر دابا على المرمات راه كنهضر على البلدي، على الرومي، على اي حاجه غتخدموها. لان اللي كيخدم في مرمى يمكن له يخدم في قفيطان، يمكن له يخدم طابلو، يمكن له يخدم جليبه، قميجه روميه، اي حاجه يمكن يخدم فوق منها. السؤال اللي كيجيني دائما اللي هما شنو مراحل ديال تحضير المرمى كوموند. بزاف ديال الناس كنهضر معاهم ولا كيطلبوا مني المرمات، كيطرحوا عليا هذا السؤال، كنقولوا مثلا سوا بخونط واحد لا سيمين ولا شي حاجه، كنقول لك لا بزاف هادشي ساهل. ولا كاين بزاف البنات، وهذا الشيء باغمي لي غيزون اللي خلاوني نتابع في هذا الدومين وندير الفيديوهات. بزاف البنات اللي باغيين يلونساو بيزنس في هذا الدومين هذا ديال المرمات والخيط اون جينيرال. مراحل ديال تحضير المرمات انا غادي نقول لكم من ان جوسكا زد كيفاش كتحضر المرمى. اول حاجه هي ملي كيكونتاكتيك لو كليون سوا في انستغرام، غالبا في انستغرام، او الناس من لونطوراج ديالك، دونك الناس خدامه معاهم وكيعرفوا كديري هذا الشيء. وهذه اهم حاجه اللي كنوصي بها البنات، ان ملي غتلونساو في هذا البيزنس هذا هضروا مع الناس اللي حداكم، الناس اللي قرابين، دونك الناس يعرفوكم نتوما كديروا هذا الشيء. دونك حتى الواحد الا كانت عنده الفكره ما كانش عنده الفكره انه يدير كادو ولا شي حاجه، ملي غيعرفك انت كدير غيتشجع اكثر انه يطلب منك.
وكاين الناس اللي حداك في لونطوراج ديالك بزاف الناس كيديروا حاجات زوينين والناس قرابين لهم ما عارفينش. هضروا نقولوا للناس فوالا انا شنو كندير وريو دي زيكزامبل ديروا اون باج اكسترا. من بعد اون فوا الناس كتكونتاكتي كيجي عندك عافاك انا بغيت مرمى بوغ كادو ولا شي اسبوع شي عرس اكسترا. هادو اكثرهم المناسبات بوفي مع صاحبتي غتجوج، هادو اكثر الحاجات اللي كيجيو. صاحبتي غتجوج بغيت ندير لها مرمى ديال البوفي ديالها ولا شي حاجه د الحنه. كتاخذ لا كوموند سيتاتير كتفهم معاك تقول فوالا لو بري اكسترا. ولكن قبل لو بري عاوتاني هذا السؤال كيجي بزاف، كيفاش نحدد الثمن المرمى ديالي؟ هذا خصو فيديو بوحديتو وغنهضروا عليه اون ديتاي. ملي كتحدد الثمن كيتحدد اون فونكسيون جينيرالمون ديال شنو فيها الالوان، الصباغه، واش بلا بانتور بلا لا بانتور، واش بحجيرات ولا بلا حجيرات، اش من نوع الخيط اللي بغيتي اكسيتيرا اكسيتيرا. من بعد اون فوا كتاخذ لا كوموند ديالك كتهضروا على شنو غيكون فيها داخل الرشمه. هذه سي ديما كنعاودها سي ليتاب لا بلوز امبورطونط. ملي كنحددوا الرشمه وكان ما تحشمش انك تامبوزي شي شويه الراي ديالك على لو كليون، باسكو الكليانه ديالك ما تكونش عارفه قدك انت اللي كتخدميهم. ملي كتبروبوزي عليها اون كولور ولا شي لون ولا شي حاجه انت عارفه بان هذيك الرشمه غتجي زوينه، ان ديك المرمى غتجي زوينه وهي غتعجبها. اما ملي كيكون هي مثلا عندها شي لون محددها عليها مثلا صالونها ولا شي حاجه، هذيك حاجه اخرى. حاول انت ترضيها الكليانه ديالك في نفس الوقت ترضي انت عاوتاني الضمير ديالك، وانها الخدمه تجي في الاخر زوينه وتبقى في ليماج ديالك انت اللي خادمها. لان هذيك المرمى تكون محطوطه فواحد البلاصه واللي جا سول عليها تقول فلانه اللي صاوبتها لي، وكتبقى ديما كترفليتي ستيل ديالك والليماج ديالك انت عاوتاني باش تلقى كليان اخر ان شاء الله. موراها كتبدا لاشا الماتيريال. جينيرالمون راكم عارفين الناس اللي كيخدموا المرمات دائما راه كيكون عندهم اغلبيه الماتيريال ديجا ديسپونيبل، الا كان شي لون ما عندكش اكسيبسيونيل، ولا المرمات هادو اللي هاد المرمى اون الميم ما بقاولكش كتشريهم توب اكسترا. موراها كنبدا نامبريمي الرشمه ديالي حسب لا طاي ديال المرمى وحسب الكليان شنو طلبات صغيره ولا كبيره ولا موين، كاينين فيها بزاف ديال لي طاي نهضروا معاها اليوم ان شاء الله في فيديو اخرى. كتحسب لا طاي اللي بغات. وموراها كتبداي ترشمي. كانت لا بانتور كديري لا بانتور، موراها كترزي. مرحله اخرى كديري الحجيرات، الا كانوا حجيرات كتحطيهم مع اكسسوارات، كتسديها كتبدا لا فينيسيون كنسدوها من اللور. داكوغ حددوا شي شويه مسلوح نمسحوا الا كانوا دي هذا شكون باقي بشي حاجه نعطروا شي شويه باش تبقى لا بوكس ديالنا اللي غادي نعطيو فيها زوينه ريحتها، والناس ملي تحل تشم ريحه زوينه الزهر ولا الورد ولا شي حاجه العود. ومن بعد كاين معطرات راه موجودين ديال التيسو اللي كيبقاو في التيسو راهم موجودين، وفي التالي كنليفريوها للكليانه ديالنا ان شاء الله وكنتخلصوا في الخدمه ديالنا. هادو هما المراحل ديال التحضير ديال المرمات. ان شاء الله اذا كان عندكم اسئله اخرين نيزيتي با تكتبوهم لي في لي كومونتير وانا غادي نجاوب عليهم كسوسوا في لي كومونتير في انستغرام او في فيديو اخرى ان شاء الله. شوفوا الاسئله اخرى وسالينا هادو اللي كاينين هنا. غادي نشوفوا هنايا الاسئله اللي باقيين نجاوبناش عليهم. نطلوا شي شويه على الرشيمه ديالنا. دونك فوالا ها نتوما كتشوفوا الفرق بين 3 الخيوط و2 الخيوط. هنا راه كاينه هادي غتبقى تشد ليا شي شويه الخيط. غنمشي معاهم ان شاء الله. دونك انا غادي نمشي ونرجع عاوتاني نكملوا الاسئله ديالنا ونكملوا الشيمه ديالنا. دونك فوالا انا مشيت نجيب القهوه ديالي باش نكمل معكم لا سويت ديال الاسئله ديالكم الانستغرام الاجابه ديالي اليوم ونكملوا المرمى. دونك انا فوالا فين وصلت. دونك انا خدامه في هذا لو فيزاج ولو كور ديال المراه بالخيط كحل جوج خيوطه فوالا ديال تيمزي.
نكملوا اذا الاسئله ديالكم. واش كلشي ممكن يتعلم الرمه والدرس؟ بطبيعه الحال كلشي يمكن له يتعلم الرمه والدرس. انا بزاف ديال الناس، بزاف ديال السيدات اللي كانوا معايا في لاتولي ديالي اللي ما كانش عندهم حتى شي درايه بهذا الدومين هذا، ما كيعرفوش يدخلوا الابره في الخيط، ما كيعرفوش يعقدوا الخيط من التحت، ولكن اون فوا دخلوا وعجبوهم الحال وبداو كيتعلموا، بداو كيبدعوا يشراو الماتيريال، يشراو بزاف ديال الماتيريال. جينيرالمون هادشي هاد الدومين هذا كيبغي غير الخاطر وكيبغي لا باسيون. كل واحد يكون كيعجبو هادشي يتفنن فيه، وكل شيء كيمكن يتعلم. الترس والتنبات كاين اللي كيعجبو الترس اكثر، سبحان الله العظيم التجربه زعما كاين اللي يدخل ترس بحالي انا كنميل اكثر للترس، وكاين اللي كيميل اكثر للتنبات، ما عندوش مع الترس، عنده مع التنبات والحجر والجوهر، وكاين اللي كيميل للترس اكثر. اون طولي الواحد انا كنصح الواحد يتعلم كلشي، وبشويه بشويه يبدا يخدم ويبدع في الدومين اللي هو كيعجبو اكثر. كما كيقولوا اي مراه من الاحسن يكون عندها حرفه ديالها، تنفعك ان جور لوطخ الا درتيها باغ باسيون. هاد خدمه ديال الترز والمرمات ماشي ضروري نترزق بهم، هو من الاحسن، لكن ماشي ضروري. يمكن يكون عندي خدمه ديالي ابار كوتي. كان معايا بزاف ديال الناس اللي خدامين في لي بنك، خدامين في شركات، دي كادر سوبيريور، مديرات، ولكن طبيبات، المهم بزاف ديال الحرف اللي لا علاقه عندهم مع الدرس، ولكن كيجيو باش كيدستريساو، باش كيتجمعوا بين عيالات، كيديروا بليسات، سورتو باش ينساو، كيبدلوا الجو. هو بحال الرسم، بحال النحت، بحال لا بانتور، بحال الموسيقى. هو واحد الهوايه زوينه بزاف، اللي كتخلي الناس راه زمان كانوا كيجلسوا كيدرسوا في العشيه باش كيهضروا كيجمعوا مع بعضياتهم، كما كيقولوا حكيتهم غزل، كما كنديروا حنا دابا. ولكن كاين ناس اللي كيديروها حرفه، يعني بزاف ديال السيدات. وانا جاي السؤال اللي من بعد اللي واحد السيده كتسولني كتقولي انا سيده جالسه في الدار وبغيت نعرف كيفاش ننظم وقتي باش نبدا نخدم المهمات. انا بديت هذا الدومين هذا وخرجت انني نعلم ونتعلم هذا الدومين هذا، حيت انا كنت انا سيده جالسه في الدار خدامه ماما، وغاص لهذا الطرز وهذا الشيء باش انني خرجت وتعلمت بزاف ديال الحوايج. اللي خلاني اكثر انني نزيد ونكمل في هذا الدومين وندير لاتولي ونعلم الناس هي هاد الرغبه ان كل سيده ونعاون كل سيده جالسه في الدار يكون عندها واحد الحرفه تدخل بها المصروف ديالها. وهذه واحد الحاجه اللي لا تقدر بثمن، لان كنشوف بزاف ديال السيدات اللي غير جالسين. سي فري كاين اللي ما خصها حتى خير الحمد لله، ولكن باش تلهي وقتها ويكون عندها واحد لا باسيون ديالها، يكون عندها واحد الكوان ديالها في الدار كتخدم به. دابا كلشي الحمد لله كيمكن له يبيع في انترنت، يمكن لها تمشي عند خياط تجيب خدمه، يمكن لها بزاف الحوايج، يمكن لها تعلم في انترنت اترافير لي فيديو. كاين دار الشباب، كاين بزاف ديال البلايص. وإلا ما كيمكن لهاش تخرج من الدار، كيكون عندها دراري صغار، كيكون عندها ان بيبي، ولا كيكون عندها ساكنه في بلاصه بعيده ما عندهاش اكسي لدار الشباب، كاين فلوس ترونسبور اكسيتيرا، تجلس في الدار يوتيوب وتتعلم شويه بشويه، دير ماتريال غير صغير، وبشويه بشويه تبقى يا اما تخرج تجيب خدمه عند الخياطه، يا اما تبقى هي تصاوب حاجات ديالها وتبيعهم، ولا تشد خدمه في انترنت. الحمد لله كلشي دابا يمكن له يبيع ويشري في انترنت. وان شاء الله كنوعدكم لان بزاف الاسئله كيجوني في هذه القضيه هذه ديال كيفاش نبدا في الدار، كيفاش نتعلم في الدار. دونك ان شاء الله غنحاول ندير فيديوهات اكثر لهاد الناس هادو باش ناكومبانيهم شويه بشويه، لان هذه التجربه ديالي خاصه انني انا بديت بشويه من بعد حليت اتولي ديالي شويه بشويه وتعلمت وقريت في دار الشباب. دونك هاد الحاجات هادو نحاول تستافدوا من التجربه ديالي الشخصيه، ونحاول نعاونكم على قد ما ممكن باش ان كل سيده جالسه في الدار ديالها تكون عندها الحرفه ديالها، تدخل بها مدخول ولا دير بها الهوايه ديالها الخاصه ان شاء الله. الوغ السؤال اللي كيجيني حتى هو بزاف سي واش كديري لي كور.
كندير لي كور. انا في مدينه طنجة كان عندي اتولي ديالي، كنحول كيجيوني الناس كيقراو عندي، كانت مدرسه ديال الترس والتنبات. ولكن دونك فيو انني ترحلت لمدينه فاس مبقاش تما في طنجة. هنا في مدينه فاس فيو جائحه وكوفيد وهذا دونك مبقيناش كنديروا لي كور بريزونسيال، ولكن كنديروهم ان ديستانس. دابا الاغلبيه ديال الناس اللي كيبغيو يتعلموا معايا يا اما كيتبعوني في يوتيوب يا اما كندير دي كور بيرسوناليزي. دونك كيما كيقولوا واحد السؤال اخر من بعد واش كدير دي كور بريفي؟ وي كندير دي كور بريفي. دونك الناس كيكونتاكتوني وكنتبع معاهم، كنديروا زوم ولا كنديروا ميت ولا كنديروا واتساب حسب الا كانت واحد السيده. من بعد سينو شي مرات كيكونوا جروبي بهم، كنديروا دو فوا جوج مرات في السيمانه. كنتفقوا على واحد لا ترونش اوغير وكنمشي معاهم بشوي بشوي. كيكون سويفي خلاص واتساب، كنمشي معاها كتصور لي كتصيفط لي كتقول لي كيفاش واش هكا واش هكا. كندير معاها فيديو ملي كتمشي تشري الماتيريال، ولا شي مره كنشري انا كنصيفط لهم اي بلاصه في المغرب. هكا ماشي غير الناس اللي كانوا في المدينه معايا كانوا كيستافدوا، نو دابا الناس اخرين كيستافدوا في المغرب كامل. وكنمشي معاها بشويه بشويه. سورتو واحد الحاجه اللي عجبتني بزاف هاد الكور اونلاين انه بزاف ديال النساء اللي كاينين في دار المهجر اللي كاينين على برا ولاو كيمكن لهم كيكونوا جالسات في الدار. دابا كيمكن لهم يتعلموا تما الحمد لله بزاف الماتيريال زوين وحسن ديالنا. يمكن لهم يتعلموا يخدموا تما حاجات ديالهم، لي ناب ديالهم، ستريكتات ديالهم. هادوك الناس هادو كيمكن لهم يتبعوا معايا دي كور دابا اونلاين، كيتصلوا بيا كنتفاهموا على لي زوغير اكسيتيرا وكنبداو لي كور ديالنا ا ديستانس. وكما قلت لكم جوج مرات ولا ثلاثه المرات في السيمانه حسب التوقيت ديالهم اللي كيناسبهم واللي كيناسبني انا. اون طولي عندكم شي اسئله كونسيرنون لي كور وكيفاش وهذا كتبوا لي في لي كومونتير ولا في انستغرام في دايركت ميساج، وان شاء الله غنجاوب عليكم كاملين على التساؤلات ديالكم. دونك انا غادي نكمل هاد المهمه ديالي. جو بونس اون فيم تي بو لو تور ديال الاسئله كاملين ديالكم، ما نزيدش نطول عليكم بزاف. انا غادي نشرب القهوه ديالي، غادي نكمل هاد المهمه، من بعد غادي ندير لكم تعلموا شويه على كيفاش لافونسمون، ونتلاقاو في التالي باش نشوفوا الطريقه اللي غادي نجمعوا بها المهمه ابخي ما اننا ندرسوها كامله ونشوفوا كيفاش لو ريزولطا فينا ان شاء الله. دونك اون سو دي ا توت الور. فوالا انا ساليت المرمى، سا ما بري كوميم واحد ساعتين ديال الخدمه. فوالا هادو كاينه خدمت هنا بالزرق، الخضر الاحمر الفميمه الورقات بالورانج، وخدمت بالكحل لا سيلويت ديال السيده. هنا خدمتو بجوج ديال الخيوط، وهنايا خدمتو بثلاثه ديال لي فيل كيما وريتكم في الاول ديال الفيديو. نتمنى ان شاء الله هاد النوعيه الجديده ديال المحتوى وديال الفيديوهات تنال اعجابكم. كانت شي سؤال شي ملاحظه ما تبخلوش علينا بالتعليقات ديالكم كتشوفوا في انستغرام او لا هنايا في اليوتيوب. نتمنى ان شاء الله نتفاعلوا اكثر ونتلاقاو فيديوهات جديده اكثر. شكرا جزيلا على المتابعه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.